السلام عليكم، مرحبا بكم قناة المعلم للصيانة. عنا هذايا موتور سنتروا بلوك سنتروا. أموره ماهيش هي أموره شربة، أموره معناها ما تعجبش. باش نحلوه نفركوه ونوريكم عملية فيديو اليوم باش نتعلموا عملية فحص محرك دراجة نارية من نوع سنتروا. وتبع الفيديو للآخر. باهي قبل ما نبدا وابوني للشين يوتيوب كانك ماكش مشترك ولا اول مرة تتفرج فينا، ولايك للفيديو وعملنا كومنتير وبارتاج الفيديو في الجروبات والشوق شمانات. باهي الموتور كما تشوفوا حلينا له سيلندر، حلينا له امبرياج. تويكا كل شيء يظهر لنا معناها. اول خطوة باش نشوفوا الفيلبروكان، تستيو الفيلبروكان كيفاه. معناها تشد البيالة وتمشي الفوقولات على جناب كي يبدا فيها شوي جو مش مشكل. لازم الفيلبروكان معناها البيالة ما يبداش فيها الجو الفوقولات كما تشوفوا. معناها هذيا شريطة برويطة فيها الجو للشريط الكل، معناها ما عادش فيها هذيا تبدلها بيالة ولا فيلبروكان جديد. ومن المستحسن معناها هذه نصيحة انك تبدل فيلبروكان كامل. خاطر باش تبدل بيالة اغلبية اللي يبدلوا معناها في البيالات بالمطرقة يضرب عليها بالمطرقة، معناها الفيلبروكان يعوج ومستحيل يرجعوا كما هو معناها. باهي تويكا السيلندر. عنا الشوميز هذيا. اول حاجة نلاحظها معناها اللي هي ديفورمي، معناها علاش البيستون تدخل كاسحة من اللوطة ومن بعديك تترخف. هذيا اول حاجة معناها نلاحظوها فيها الهواء. كيما تشوفوا معناها الشوميز هذيا معناها متنفسة تضيع في الهواء. كيفاش نتستيها بطريقة احترافية معناها نعرفها ما عادش فيها ولا مازال تتخدم. ناخذوا معناها ريجلاج كيما هذا نستخدموه في تركيب السوباب فيه منوامر. ناخذ أصغر واحدة نمرو 5. ويني نمرو 5 هذا. ناخذ نمرو 5 ونحطها ما بين البيستون والسيلندر. إذا كانت عدت لوح على طول يدك، معناها الشميز طيش على طول يدك هي وبيستون ومعطاها ربي كما تشوفوا تعدي فكرون. هذيا مش حتى هذيا معناها الهواء اللي فيه يعدي فكرون، يعدي بغل قنفود يعدي. ناخذ نمرو 10. إذا كانت عدى نمرو 10 ما فيهاش دواء، معناها راي ديفورمي كيما تشوفوا معناها نمرو 10 تعدى. تصور انتي 10 كاملين تعدوا. حتى السيوباب ما نعملو لهوش احنا 10، نعملو له أقل. يعني هذايا لوح في الزبلة، طيش في الزبلة. نقيسو كيفاش نقيسو كعبة الساقمون. كيف نحط كعبة الساقمون في السيلندر. البيستون نقيسها وحدها والساقمون نقيسها وحدها. فما شكون اللي يركبها معناها غفاصة بقرش حوشة بهايم يركبها الساقمون في البيستون ويقيس هكاكا ما تعطيكش. خاطر الساقمون يعمل رسول يكبس باللي تكون السيلندر طايبة باللي تكون البيستون طايبة تظهر لاباس عليه. لازم كل حاجة نقيسها وحدها. نشوف الحلة متاع الساقمون قديش محلولة في السيلندر، معناها كيما تشوفوا محلولة شكارة. هذيا ما عادش تخدم، هذيا ضيع الهواء، موتور ضعيفة. هذيا نركبها ما تطلعليش في الصعدة. هذيا تولي توخر في الصعدة، معناها في الصعدة في عوض تمشي القدام ترجع بالتوالي. لازمنا نتخلصوا منها. هذيا نبدلولها بيستون، حتى تبدللها بيستون ما تنجحش. خاطر معناها البيستون هذيا بقات تمشي فيها برشا وهي ميتة. السيلندر ولات ديفورمي، من اللوطة مكبوسة ومن فوق مرخوفة، فهمت؟ ديفورمي. حتى أليمنيون هذيا حتى ليزاج ما يجيهاش معناها. تويكا طريقة فحص لومبراياج. باهي أول حاجة الفلاسك أمورها شربة. كما تشوفوا تلعب فيها الجو، فيها اللعبين، فيها لازمني كي تبدا لاباس عليها كي نعمل هكا ما في تبدا مكبوسة ما فيهاش الجو.
تبدأ فيها تجو تولي معناها تشرنن كنا جوز، تولي فيها الحس هذايا معناها، ومش حتى من الفلاسك. البروبليم في المايو حافر، ريتوه لهنا المايو هذايا حفر، ولات الفلاسك تلعب في وسطه، معناها امبراياج جديد، هذه لازمها بلوك جديد. سيلندر طايش، فالبروكان طايش، امبراياج طايش. شقعد فيها الموتور، شقعد فيها البلوك، ما قعد فيه شيء، حتى كرتيرات متاعو مش دور يجي، معناها بلوك كامل هذايا ما في حد شيء يصلح. فريدوات كيما تشوفوا على الحيط ميتين، القوم نتاعهم ميت، ديجا قاعدة تحك على الحديد كيما تشوفوا، هذوما معناها حكايتهم بدون ديسك امبراياج مش دور يجين، معناها قطايع الكل في راي. هذايا موتور كتشوفه مسكر تقول هذايا بلوك ما صارش، وهو بكله في راي، معناها ما في شيء يصلح. البلوك هذايا معناها باش نمشيو فيه كان الشكمو معناها يعني يعدي روحه يخدم. باهي فيديونا اليوم سيء، نتقابلوا في فيديو جديد، إلى اللقاء.